ظل تقلب مو؟ ما دام جاي تقلب، تعال خلنا اقول لك غيرك ايش جاي يسوي هسه. بهاي اللحظة اللي انت جاي تلعب بيها وتقلب بيها، غيرك هسه جاي يقاتل ويدرس. بهاي اللحظة اللي انت جاي تقلب وتضيع مستقبلك، غيرك جاي يحسب لكل دقيقة من يومه ألف حساب على مود مستقبله. انت من كل عقلك ان غلطة الشاطر بألف؟ لا وعيونك مشتبه، غلطة الشاطر صارت كلية. شايف الدرجة الوحدة ايش قد تصعدك كلية وتنزلك كلية؟ وكل دقيقة جاي تضيعها من عمرك جاي تضيع وياها درجة، جاي تضيع معلومة. اترجاك خلي هذا اخر فيديو تشوفه. ترى انا من طلعت لك ابد والله مو صدفة، هاي رسالة من رب العالمين الك. رب العالمين يحبك وما جاي يعوفك، بس انت ما جاي تسعى. طفي الموبايل واسعى لأحلامك وقوم ادرس. انت قوي وانت تقدر، بس تخلص من موبايلك. وانا مهيمن، اصدقائي يسموني محافظ. طفي الموبايل واسعى لأحلامك وقوم ادرس. انت قوي وانت تقدر.